السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع حضراتكم محمد مغاوري من قناة الصانع. النهاردة ان شاء الله هنتكلم على بطارية ليثيوم لشنيور او دريل 25 فولت شحن. طبعا البطارية بايظة، والنهاردة الفيديو بتاعنا فيديو عن طريقة اصلاح البطاريات الليثيوم عامة بشكل عام يعني. فاول حاجة هنبتدي نفك قاعدة البطارية. طيب احنا كده فكينا القاعدة. هنطلع بقى ايه البطاريات نفسها اللي جوه. احنا هنا بنقيس المفروض القياس المفروض دي 25 فولت، المفروض القراية تديني 24 23. هو هنا ما بيدينيش حاجة خالص يعني، ما بيدينيش واحد صحيح يعني. كده معناتها ان الدايرة كلها فيها مشكلة. هنبتدي نفك وش البطاريات. طيب انا هنا هو طبعا بحاول اشرح شرح تفصيلي، فارجو ان انتم يعني ايه الفيديو يعني هيكون طويل شوية، بس معلش عشان الموضوع ده محتاج حرص شديد يعني. فارجو انك تركز معايا في كل كلمة انا بقولها. هنا انا بشاور على قاعدة البطارية نفسها، لان احنا هنبتدي في الخطوات اللي هي ايه الثابتة او الحجرة الثابتة. اول حاجة خلعنا الحجرين، فصلناهم من بعض وركناهم. دي كانت العملية السهلة. هنا لازم اشيل اللي هو الكفر اللي هو الدبل فيس من على الوش، واخليني ان هحتاجه تاني، لان بعد ما اخلص القرايه واجي ارجعه لازم يبقى فيه عازل من فوق. طيب احنا هنا اهوت بالكاويه هنسخن مكان اللي ايه الاطراف. الموضوع ده بسيط يعني. هنفك البطاريات من الكارت او الكارتة يعني. كده البطاريات وقعت كلها، دي الكارتة هنركنها على جنب دلوقتي. طيب معانا 4 بطاريات برضو هنفكهم من بعض. كده انا فكيت ال6 بطاريات فصلتهم عن بعض. نبتدي دلوقتي نشغل الافوميتر ونقيس كل بطارية لوحدها. هنا القياس مش مجمع واحد صحيح يعني. البطارية دي اول بطارية احنا بنقيسها، دي فيها مشكلة. المفروض على الاقل تديني 3 فولت 3.5 على الاقل، ان هو اصلا الحجر واحد بيدي 4 فولت المفروض يعني. الحجر التاني 3 فولت و9 من 10. تلاتة فولت 9 من 10. 4 فولت كده تمام. ده الحجر اللي كان بايظ، مش جايب حتى 1 فولت. تمام كده. اول حاجة عرفنا ان في ايه مشكلة في اول حاجة. طيب هنا انا مش عارف اجيب الحجر الليثيوم او مش عارف انزل العتبة او انزل اللي هو باب اللوق او الكلام ده. لو انت عندك بطارية لابتوب قديمة دي ما ترميهاش. دي زي ما انا بفتح لك دلوقتي هتلاقي فيها لما بطارية اللابتوب دي فيها 6 حجرة ليثيوم.
طبعا هي كانت بايظه اكيد يعني، طالما هي مرميه فهي بايظه. ربما تلاقي فيها حجر سليم 2 3، المهم انك ان شاء الله هتلاقي فيها حاجه. انا هنا فتحت بطاريه لابتوب كانت مستعمله عندي ومرميه، بس طبعا انا بحتفظ بالحاجات دي اهي. وبرضو بفتح كل واحده على حده، يعني بفرق كل بطاريه عن التانية، وهبتدي طبعا اقيس وان شاء الله نلاقي فيها حاجه سليمه. مش مهم الفولت يعني يكون 4 فولت، المهم يعني مثلا يبقى الحجر سليم. في حجر 3 فولت، في حجر 2 فولت و5 من 10، مفيش مشكلة، شغال يعني. طيب هنا اول حجر ادى معايا 2 فولت و5 من 10 كده سليم كويس، معانا حجر سليم. والتاني 2 فولت و5 من 10 زي الفل كده، معانا حجرين. ده 1 فولت، ده تعبان، ده مش مجمع خالص، ده تعبان. ده نفس القصة، نركنه على جنب التعبانين دول. برضو مش جايب حاجة. ده سليم اللي احنا قسناه اول حاجة، نتأكد بس. هاته على جنب. ده سليم، هاته على جنب. ده 1 فولت، لا مينفعش، مش هيدينا حاجة. ده بايظ، طلعه بره. ضايع، مفيش في حاجة، طلعه بره. وده ميجيبش حاجة خالص. طيب تمام كده، انا ال6 حجرة اللي طلعتهم من بطارية اللابتوب طلع فيهم 4 بايظين و2 سلام. تمام، احنا محتاجين 1 بس. هناخد الحجر اللي ناقص من بطارية اللابتوب كده. تمام. طيب هنا عندي 6 للدريل بتاعي والبطارية بتاعته. هجمع كل 2 كل راس موجب قصادها راس سالب، يعني ما يبقوش شبه بعض وانت بتجمعهم كده، راس موجب وراس سالب في ال6 بطاريات، واعمل كل 2 لوحدهم. طيب احنا عملنا اول 2 لفيناه ببلاستر عشان بس نعرف نمسكه. بنعمل ما بينهم قنطرة ما بين الموجب والسالب في كل 2. الاثنين الاولانيين طبعا زي كده اهو. كده بقى انا عندي ايه 4 جاهزين ومعمول لهم قنطرة، كل واحد يعني كل موجب قصاده سالب، كل موجب قصاده سالب، وهنفهم ليه دلوقتي. خلي بالك وانت شغال ان بطاريات الليثيوم بطاريات خطيرة، فخليك حريص جدا ما تغلطش خالص، ممنوع الغلط، المجال ده ممنوع الغلط. طيب احنا الوش اللي كان قبل ده اللي هو ايه، قلنا موجب وسالب موجب وسالب، وعملنا 2 قنطرة في الاتجاه الامامي. هنعمل لما نقلب البطارية هنعمل واحدة بس قنطرة في الاتجاه العكسي. هنا احنا عملناهم كده. بقى ايه، عندي الاطراف جاهزه لبيت الكارت، هي على طول يعني ايه هتركب في نفس بيت الكارت اللي احنا كنا عاملينهم، اللي احنا فكيناه منه. اطرافه زي ما هو هترجعه على نفس زي مكان، هترجعه عليه على نفس اطرافه. هو كان ليه 3 اطراف،
خارجين منه. انا كنت سايبهم زي ما هم عشان ايه ما تهش فيهم، فحطيتهم زي ما هم. دلوقتي بس جمعت البطاريات وحطيت بيت الكارت عليهم ولحمت بس بالكاوي على طول عليه. الموضوع كان بسيط بالنسبه لي ان انا ما معلمهم يعني. كده احنا حطينا الكارت. الاسلاك بتاعت الكارت نفسه هنوصلها في القنطرة، واحدة شمال واحدة يمين. دي موجب ودي سالب، بس هي زي ما هي على نفس عدلتها الاولانية يعني، واحدة شمال وواحدة يمين في نص القنطرة. كده ناقص لنا بقى الحجرين اللي هم بتوع القاعدة اللي هيجوا بالعرض زي ما احنا بنركبهم كده. دول برضو انا سايب مكانهم، وحضرتك برضو وانت بتفك لا يعني ايه ما تفكش كل حاجة بحيث ان انت تيجي تنسى، لا يعني خلي ايه البيت زي ما هو، بيت السلك زي ما هو، بحيث ان انت تشبط عليه على طول. برضو اللي تحت موجب وسالب، مفيش حاجة زي بعضيها يعني، مفيش راس مقابل الراس. هنا انا بجمع اللحام تاني عليه. الموضوع بسيط في بطاريات اللاسيوم. القصة كلها انك بس تعرف انت يعني تجميعتك ازاي، على التوازي او على التوالي، وفي نفس الوقت ايه تبقى حافظ مكان كل بطارية هتركب فين. بمعنى اصح اللي انت فكيته احفظه. هنا برجع اللي هي الموجب والسالب، بركبها في القاعدة بتاعتها. هنا انا بعمل تيست. لو نلاحظ ان الشاحن كانت اللمبة خضراء، دلوقتي انا لما حطيته بقت حمرا. كده تمام الحمد لله، الدايرة بتاعتنا سليمة زي الفل. طبعا دلوقتي اللمبة الخضراء يعني مفيش شحن. لما بيركب البطارية لو نورت معاك اخضر يبقى الدايرة بايظة مش سليمة، لكن لو نورت احمر زي كده تبقى الدايرة معانا تمام الحمد لله. نقفل بطاريتنا. كده تمام. كده البطارية اتقفلت، هنجربها على الدريل. تمام وزي الفل الحمد لله، تمت بنجاح. كان معكم محمد مغاوري من قناة الصانع. اتمنى اذا عجبك الفيديو واستفدت منه لايك وشير واشتراك في القناة، وما تنسناش بالدعاء.